قصيدة الفخر في مدح شيخ العصر، في مدح الشيخ المبارك أحمد. مبارك أحمد في الفخر قد سما، بحسن خلق على العلياء قد رما. في بنو دير صار بحرا للعلا، يسقي الطلاب من الحديث وما ضما. يدرس موقوفا ودورة وحده، فردا يجاهد في العلوم وما احتمى. نير لرستم في السياسة قائد، في جمعية الحق صار لنا حما. أنا مصباح الحق تلميذ له، بنور علم الشيخ قلبي قد نما. سلمان مع صهيب نور عيونه، أهل الوفاء والأخلاق والكرما. يا رب بارك عمره وشبابه، يا رب بارك عمره وشبابه، واحفظه دوما للشريعة خادما، واحفظه دوما للشريعة خادما.